الثاني من The Voice، ومع المشترك الاول والمواهب الجديدة جيوف العراقي. تصفيق تصفيق جماهير تصفيق. اخطاء فنية عادي تحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. صوت اسلامي شج. بسم الله. ليش بروحي هيك تطش الجروح؟ وانا سنين على عمرك طشرتها طشرتها. ليش بروحي هيك تطش الجروح؟ وانا سنين على عمرك طشرتها. علمتك ميانك بيع الناس، ليش على الخلق روحك لوتها؟ ما يهمني العمر لو فات والسن، وما يهمني البرز بالسيف والسيف يا ابو والسيف. دندارو اسكت. عليه صوت وانسان يتخاصر قام ويامر عليه. يا روح شبيك اسمعيني، ولو ادري الوقت فاتي. فعال حبيبي. امد ما رايدش ترخصي، حسب حساب شماتك. يا روح الدنيا مقضية. وشكرا جزيلا. يلا المتسابق شيوف العراق. صوتك كذا شيوف العراق استاذ هذا الماي. احمد الصباح اني اكيد. اهلا وسهلا استاذ، الشرف بيك. الشرف حبيبي. جارة جارة استاذ. جارة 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 كيو. كل جميل. فنك هذا فنك وصوتك يجب ان يدرس كل المدارس. شكرا يا طبعا بالحقيقة صوتك جدا روعه. والكتاب مبين من عنوانه. نعم وين الحمار غير؟ يا اخي بس اريدك تعيد لي المواد البداية مال ولسن. ما يهمني العمر لو فات ولسن. ولسن هذا الرئيس الامريكي. والله عيد عيد. ما يهمني العمر لو فات ولسن. اريد هيك شوي انفعال هيك ولسن، يعني شلون واحد راح للدكتور يشلع سنة هيك. ما يهمني العمر لو فات ولسن. يعني ما بدك تصير طبيب، بدك تصير مريض. ما يهمني العمر لو فات ولسن. طبعا صوتك جدا روعه. الله شهادة. واتمنى يحطوك باقرب حديقة حيوانات. وحاول زبالة. طبعا لا تقول ما شيء حاول زبالة شيء جديد. نعم. يقول عفو يقول عفو يا ابوي يا ابوي. يا جسم زين. اي العفو استاذ. يقول لك يقول عفو يا كانت مهنة. مو حبيبي. موهبتك من خلال يعني ادائك الخاص. لا مقطوع. لا مو ادائك على راسك. لا ادائك كان حلو كلش. كنت اهلا تروح. ان شاء الله. ان شاء الله. عندي هوسه لكم حلوة حلوة.